هي دي مكرونة، بس الطريقة غير تقليدية. ديت مكرونة ولا نقدر نقول عليها عادية ولا مبكبكة. تعالوا نخش على الطريقة وتشوفوا انا عملتها ازاي. يلا ندخل بقى على الطريقة. انا جايبة زيت، هسخنه شوية، وبعدين ضربة بصلاية وسط وهنزل بيها وهفضل اقلب فيها لحد ما تصفر. طبعا انا عايزه اقول لكم ان بقت وصفات المكرونه كتير قوي وطرق كتيره قوي. بعد كده جبت قطع الفراخ البانيه، جايباها قطعه كبيره، زي ما هي صحيحه كده، قطعتها زي ما انتم شايفين كده، قطع كبيره. حطيت قرن فلفل، حطيت ديت توابل بقى، التوابل بتاعتك اللي انت عايزاها، ديت توابل مكسيكيه انا جايباها فحاطه منها فلفل اسود، حبهان، بهارات، ماجي بودر، كركم، كاري، اللي انت عايزاه، وشويه كزبره ناشفه. طبعا انا مدخله القطع البانيه ديت في وصفات كتيره قوي انا نزلتها ليا. يا ريت تدخلوا على القناه وتشوفوا كم وصفه انا منزلاها بقطع البانيه. القطع ديت عامله منها كذا وصفه. بعد كده بقى لما استوت قعدت شوحتها شويه، نزلت بشويه ملح، طبعا مع الكاري زي ما قلت لكم. التوابل ديت بتاعتكم انتوا، ويا ريت اللي وصل معايا لحد هنا يحط لي اللايك ويشترك في القناه وينزل يشوف وصفاتي ويعمل لي لايك ويشترك في القناه. شوفوا بقى المنظر الجميل ده. نفضل نقلب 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 فيها لحد ما تاخد نص سوا. بعد كده بقى انا هجيب حتة صلصة، معلقة صلصة كبيرة، معلقة صلصة كبيرة، وهفضل اقلب فيها شوية شوية تاني. بعد كده بقى انا محضرة معايا طماطم مضروبة، وحسب كمية المكرونة اللي انت هتعمليها. انا عاملة صدر كامل على نص كيلو مكرونة، وعامله شفشق طماطم، وطماطم مش تقيله، خفيف. ليه؟ لان احنا عايزين الطماطم خفيفه عشان تتسبك على خفيف، عشان احنا هتشوفوا دلوقتي انا هعمل ايه. مش هقولك الخطوه اللي جايه، اتفرجي على الفيديو. زودت كمان شويه ملح، زودت، انا بحب الفلفل الاسود، زودت الفلفل الاسود. واللي وصل معايا لحد هنا يحط لي اللايك. بعد ما اتصلصلت كده، لو لقيتيها تقيله خففيها بميه وظبطي ملحك. بعد بقى كده انا قلت لك احنا ولا هي مبكبكه ولا هي مكرونه عاديه، زي ما انا قلت لكم في البدايه. وبقول لكم اهوت، لو لقيتوا الصلصه تقيله زودوها شويه ميه، لان احنا عايزين الصلصه خفيفه، ولازم يبقى المكرونه جوسي كده، فيها شويه صوص كتير. هنزل بقى بنص كيلو المكرونه العجل ديت او المقصوصه، والكميه براحتك انتي زي ما تحبي. وانتي بتسوي بقى المكرونه، لقيتها عايزه شويه ميه بتزودي ميه، بتزودي حته صلصه، بتزودي ملح، وتقفلي عليها اما تستوي. وزي ما انتم شايفين الشكل تحفه، والطعم احلى من الشكل. جربوها وان شاء الله تعجبكم.